واحدة من الكبائر اللي تدخل جهنم والعياذ بالله، وهي التخبيب. وفي حديث عن الرسول صلى الله عليه وسلم بيقول: لا يدخل الجنة خب. والتخبيب هو إفساد العلاقة ما بين الزوجين. والحقيقة الأيام دي لو خدنا بالنا هنلاقي إن التخبيب ده بقى ليه صور كتير قوي إحنا بنشوفها حوالينا. زي مثلا إن ست تستعرض مميزاتها قدام راجل ويكون للأسف متجوز عشان تحسسه إن هي أحسن من مراته. ده بقى سواء زميلة في العمل، قريبته، جارته، أي ست في أي مكان. حاجة تانية، أو واحد يبقى عارف إن برضو زميل قريب أي حاجة إن في ست مش حابة عيب معين في جوزها، وطبعا كلنا عيوب، فيحاول يظهر الصفة اللي هي مكرهاها دي، يحاول يظهرها إن هي حاجة لطيفة فيه، عكس الصفة دي فيه هو. علشان ومش شرط لو هي ما انجذبتلوش، لو هي ست بتتقي الله وما انجذبتلوش، بس كفايه ان هي تحط نفسها، او هيخليها على طول حاطه نفسها وزوجها في موضع مقارنه ما بينه وما بين زوجها. وطبعا معروف ان النفس البشرية ضعيفة، ودي حاجة طبيعية ربنا خلقها فينا. حاجة بقى من اخطر مواضع التخبيب، وهي الحما واخوات الزوج، او العكس، يعني حمات الزوج واخوات الزوجة، او حمات الزوجة اللي هي ام الزوج واخوات الزوج، اللي هم بيدخلوا نفسهم في كل كبيرة وصغيرة. الام اللي تسخن ابنها على مراته، اللي دايما مبينه له ان مراتك دي قويه عليك، ان مراتك دي يا عيني انت مظلوم وملاك وهي وحشه ست قادره. بيدخلوا نفسهم في كل كبيره وصغيره في حياتهم. اخت الزوج اللي ممكن تغير من مراته، عشان كده ممكن تتدخل في كل حاجه في حياته عشان لحد ما تخربها، والعكس صحيح طبعا. ولا السلفه اللي ممكن تكون غيرانه من مرات اخو جوزها، فتخرب العلاقه ما بينهم، وتفضل تسخن الحما لو اكتشفت ان الحما بتحبها، لحد ما تخليها تكرهها وتوقع الدنيا كلها في بعضها، واول ما تحصل مشاكل هي ترتاح. كل ده يا جماعه تخبيب. عندنا اشكال كتيره قوي. ولا احيانا كتير قوي البيوت بتكون قائمه على ود ورحمه والازواج بيحبوا بعض، لكن دايما في خراب البيوت بيظهر من غالبيه العظمى من القرايب. هتلاقي ان اخوات الزوج او اخوات الزوجه، الحما، سواء من هنا او من هنا، اللي تقول له مثلا دي مراتك اتاخرت عن الخلفه روح اتجوز، او اللي تلفت نظر واحده قريبتها تقول له دي منكده عليك او عصبيه او روح خد غيرها. تلاقي ان الزوج بيحب مراته، ولكن كتر، في مثل كده يقول لك كتر الدوي على الودان اكتر او اسوأ من السحر. فابعدوا عن بيوت الناس. ابنك ده اختياره، بنتك ده اختيارها، سيبوهم يعيشوا حياتهم، سيبوا المركب تمشي بيهم. حاجة تانية خطيرة جدا، وهي زميلة العمل النحنوحة الحلوة، اللي مراتك لو تعبانة وهلكانة مع أولادها نسيت تفطرك أو ما فطرتكش إفطار عليه القيمة، فهي تحتويك بقلبها الحنين الكبير وتفطرك. دي انت شايف فيها المميزات اللي مش في مراتك حقيقة يعني. ولكن هل عرفت مثلا لو هي متجوزة هي الصورة الكيوت دي مع جوزها في بيتها ولا لأ؟ ولو هي آنسة، هل أنت تضمن 1000% إن هي هتبقى الكيوتة دي العمر كله؟ ومش هتتحول أمنا الغولة زي ما أنت بتسمي مامة الولاد، اللي هي شايلاك وشايلة ولادك وشايلة بيتك ومش مقصرة في أي حاجة؟ فلو ده تضمن يبقى انت عندك حق، ولكن ما تنساش ان كلنا عيوب، ومفيش حد خالي ومفيش حد ملاك. والست اللي معاك دي لو شقيانه وطفحانه الدم وبلسانك مش مقصره، فازاي تبص لغيرها؟ بلاش التصنع اللي بيوقعكوا في بئر الظلم. ونفس الكلام، ازاي يطوعك قلبك انك تبصي الراجل شقيان زوجك وتبصي لحد تاني تقارنيه؟ ازاي تقارني حد بجوزك؟ ازاي؟ فما تخليش حد يضحك عليكوا، وما تخليش حد يلعب في ودانكوا ويخرب حياتكوا. التخبيب بيوقعوا زي شياطين، وده اعظم حاجة عند الشيطان. هو الانس اللي يقدر يتدخل في حياة زوجين ويخرب ما بينهم، ده على طول الدراع اليمين للشيطان، من المفضلين، من ابنائه المفضلين. فلا لا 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 اعوذ بالله زنا ولا قتل ولا اي كبائر من دي تخليك في المرتبة الأولى عند الشيطان، زي ما تخبب ما بين زوجين وتخرب ما بينهم وتوصلهم لمرحلة الطلاق. كمان حاجة مهمة جدا، الست اللي ممكن تاخد او تبقى زوجة تانية. ما حدش قبل ما يقول انك بتتكلمي في الشرع، انا ماليش دعوة بالشرع مطلقا، والشرع حل الاربعة لاسباب بقى، لا انا ماليش دعوة بالشرع. انا بتكلم على الست او الحاجة اللي معروفة، الست الحية او الست الحربية المتلونة، اللي تفضل تلف على راجل متجوز لاغراض غبية عندها، سواء بقى كانت مطلقة وعندها عقد فتاخد واحد من مراته وبيته انتقام، عايزة اللي يصرف عليها اي حاجة. طب الست دي ما فكرتيش انك تظلمي ست تانية ملهاش اي ذنب؟ فارجوكوا فكروا قبل ما تخربوا حياة الناس، فكروا في يعني بدل المرة 1000 فكروا في اطفال.
فكروا في ست ممكن الله اعلم الدنيا تعمل فيها ايه، وفكروا ان الديان لا يموت ودين تدين، وهي دايره وبتلف علينا كلنا، ولو كانت دامت لك ما كانتش راحت لغيرك. فاعوذ بالله ان اكون من المخببين، وربنا يحفظنا واياكم ويحفظ بيوت المسلمين. و ويعني اقول ايه، انتقوا وخليكوا اصحاب فكر واصحاب عقل متزن، وما تسمحوش للمخببين ان هم يخربوا بيوتكم، لان دول شياطين.